انا. انا انا يا زينب كفيلك. انا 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 يا زينب كفيلك. انا ما ينسى دليلك. انا يا زينب كفيلك. انا ما ينسى دليلك. انا صبري يا كبدي. انا وقد كم رقبة عندي. انا صبري يا كبدي. انا وقد كم رقبة عندي. انا اقطعهن وجيلك. انا اقطعهن وجيلك. ما تبعدي يا زينب بس اخراني عدواني، انت بكيفك بهاية السلا اجيباني. اجيبنهم زحف الجيش ويا الجرف، اجيبنهم زحف الجيش ويا الجرف. تأمرين امر يا اغلى من العمر، تأمرين امر يا اغلى من العمر. يا الماك مثيلك، يا الماك مثيلك. انا ما ينسى دليلك. انا يا زينب كفيلك. انا ما ينسى دليلك. انا صبري يا كبدي. انا وقد كم رقبة عندي. انا صبري يا كبدي. انا وقد كم رقبة عندي. انا اقطعهن وجيلك. انا اقطعهن وجيلك. كل طبة حرب منا اضيع 10 من عندهم، اذا نص ساعة يا زينب ولا واحد دخل منهم. اقضهم بالسارة واطشهم على الثارة، اقضهم بالسارة واطشهم على الثارة. اطبهم جن اسد يا خيعان الشرد، اطبهم جن اسد يا خيعان الشرد. خلي يبرد دليلك، اذا خلي يبرد دليلك. يا زينب كفيلك. انا ما ينسى دليلك. انا يا زينب كفيلك. انا ما ينسى دليلك. انا صبري يا كبدي. انا وقد كم رقبة عندي. انا صبري يا كبدي. انا وقد كم رقبة عندي. انا اقطعهن وجيلك. انا اقطعهن اشوف وجيلك. زحمة جرسية الطخ بدمهم الارجاس، خشم الجيش كسرا نقول انها انا العباس، نقول انها انا العباس. شوف زحمة جرسية الطخ بدمهم الارجاس، خشم الجيش كسرا نقول انها انا العباس. ما بيهم سبيع ولبسنا الدريع، ما بيهم سبيع ولبسنا الدريع. اطق ظهر الزليم اطش بيهم وليم، اطق ظهر الزليم اطش بيهم وليم. ما يشعتني لك، ما يشعتني يا زينب كفيلك. انا ما ينسى دليلك. انا يا زينب كفيلك. انا ما ينسى المنتج المنفذ لهذا العمل بشار السعدي وعلي اللامي. انا وقد كم رقبة عندي. انا اقطعهن وجيلك. انا اقطعهن وجيلك. لا لما اجي وشلته لا يهتم ابد قلبك، اشدهم بالحبل بايدي واجيبنهم ساحل يمي. لا لما اجي وشلته لا يهتم ابد قلبك، اشدهم بالحبل بايدي واجيبنهم ساحل يمي، واجيبنهم ساحل يمي. جايبنهم اليك انا بخدمتك، واجيبنهم اليك انا بخدمتك. يا بيت ما ظلام اخليهم خدم، يا بيت ما ظلام اخليهم خدم. شمرهم يرتجيلك، شمرهم يرتجيلك. كفيلك. انا ما ينسى دليلك. انا يا زينب كفيلك. انا ما ينسى دليلك. انا صبري يا كبدي. انا وقد كم رقبة عندي. انا صبري يا كبدي. انا وقد كم رقبة عندي. انا اقطعهن وجيلك. انا اقطعهن وجيلك. الهندسة الصوتية والتوزيع حسين الزهيري. ما ينسى دليلك. اصبري يا كبدي. تم التصوير والمونتاج في مؤسسة. فنون ميديا بإدارة المخرج علي هاشم الحميداوي.